أسقطت فصائل مقاتلة السبت طائرة حربية روسية في محافظة هاش إدلب في شمال غرب البلاد، وقتلت الطيار الروسي وفق ما أفاد المرصد السوري لحقوق الإنسان. وقال مدير المرصد رامي عبد الرحمن لوكالة فرنس بريس إن الطائرة من طراز سوخوي 25 كانت تستهدف منطقة سراقيب قبل أن يتم إسقاطها فوق بلدة معصران. وأشار عبد الرحمن إلى أن الطيار قفز بالمظلة وقتل خلال اشتباكه مع الفصائل التي حاصرته وأسرته. من جهتها قالت وزارة الدفاع الروسية إن طائرة من نوع سوخوي 25 تحطمت بينما كانت تحلق فوق منطقة إدلب المشمولة باتفاق خفض التوتر. لقد كان للطيار متسع من الوقت للإبلاغ بأنه نزل في المنطقة الخاضعة لسيطرة مقاتلي جبهة النصرة، وقد قتل الطيار في اشتباكات مع الإرهابيين. وأضافت الوزارة: لقد قتل الطيار في اشتباكات مع الإرهابيين. وتابعت: بحسب المعلومات الأولية فإن الطائرة أسقطت عبر نظام صاروخي محمول مضاد للطيران. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.